انا عارف اللي انت يمكن قرفت كتير واتذليت كتير عشان البرومت البرومت اللي هو بدل جودة الصورة بالمنظر هتبقى بالمنظر ده. صدقني انا ولا طلبته لحد ولا علقت بتم في تعليقات علشان حد يبعت لي البرومت، ولا حد وداني انستجرام علشان حد يديني البرومت، ولا حد وداني منصة وعمل لي فولو واشتراك ولايك ويفضل طبل لي في التعليقات علشان اديك البرومت. اسلوب الذل ده انا مش هعمله لك، انت هتلاقي البرومت ده دلوقتي في التعليقات. طب انا عايز اقول لك ايه في الفيديو ده، ازاي انت تعمل برومت وتعمل الحاجه اللي في دماغك. هو ازاي انا وصلت له؟ بس الموضوع بسيط بسيط جدا جدا جدا، ما فيهوش اي صعوبه. انا رحت لشات جي بي تي، تعالى نبدا بقى ايه على بركه الله وبدون يعني كلام كتير. رحت لشات جي بي تي، قلت له حاجه واحده: انا عاوز الصوره كانها لسه طالعه من كاميرا احترافيه. خلصنا الكلام وقلت له قبلها برومت: عايز تعليق جودة الصورة تكون كاملة الوضوح والتفاصيل. وتاني جملة ضفتها قلت له: انا عايز الصورة لسه طالعة من كاميرا احترافية. شايف بقى ايه اللي بيخلي، شايف الاف 1/8 دي و85 ويحدد له نوع العدسة والكلام هو اللي بيخلي جودة الصورة تعلى. بس اخدت البرومت من شات جي بي تي يا معلم، ورحت الموقع بتاعنا اللي هو موقع ارينا، وحطيت الصورة وكتبت البرومت، طلع لي الصورة كده اهو. فالصورة قبل كانت كده اهو بالمنظر ده، وبعد بقت كده اهو. شفت البساطة؟ ابسط من البساطة، بلا ذل، بلا علق لي بتم في التعليقات، بلا العك ده كله. بس الموضوع خلص على كده اهو. انا بقى هديك تفصيلة كمان بسيطة بحيث اللي هي تعلي شوية من جودة الصورة احسن. طبعا احنا عارفين لو احنا زودنا شوية في الريزوليوشن او زودنا في الويدز بتاع التصميم، ممكن تلاقي ان التصميم جودته عالية. لحظة بس هنعيد دي تاني. شايف 960 دي اقل رقم، هخليه مثلا 2000. تمام. بس كده اهو زودنا شوية في الصورة، يعني ريزوليوشن الصورة. ممكن لحظة، ممكن ندوس هنا بس تاني، كنترول الت اي. تمام. خلي الريزوليوشن 300. تمام. واخلي دي 2000 زي ما هي. تمام. بس انا عايز بس كده اهو، خلينا زي ما احنا. في تفصيله بس صغيره الناس غافله عنها، وان انا كنت ضايق بعد ما اعمل الكلام ده بروح عند كاميرا رو فلتر. تمام. ممكن اعمل زوم بس كده شويه او خفيف، او هعمل هنا آه الشاربن دي، هزود بس السنه في الشاربن دي بتزود لي شويه في وضوح الصوره. طبعا انتوا شايفين الصورة ما كانتش واضحة الملامح تماما، فان انا لما ضفت لها البرومت علت جودة الصورة الحاجة احسن. ممكن تدخل الصورة دي وتعليها تاني كمان. فهمتوا الموضوع؟ الشاربن دي بس بتدي شوية تفاصيل. يعني مثلا عايز اوريك هنا قبل الشاربن وبعد الشاربن. شايف كده اهو، كده قبل. مثلا لو زودنا شوية شايفين بتوضح سنة. ممكن نزود شوية في النويز ريدكشن. بس ممكن نشوف كده قبل كده بعد. بس هي ممكن شوية بتزود شوية في التفاصيل. اي قبل بعد بتزود شوية في التفاصيل. فبرضه الشاربنينج دي حاجة كويسة، بتدي ديتيل. فزي ما قلت لك الصورة كانت قبل ضيعت الملامح تماما، مفيش اصلا ملامح خالص. فمعنى البرومت عمل الكواليتي دي، لا شكرا جدا للنتيجة يعني اللي طلعت. حاجة كمان كنت أنا بستخدم البرومت استخدمته الفترة الأخيرة في إن أنا بقيت أعمل صور لعيبة كورة، عشان يعني جيب صورة لاعب كورة مثلا زي ما جبت أنا مثلا رافينيا، أو مش أو اللي مثلا لامين كمان. طبعا بختار صورة حلوة، يعني أنا بحاول إن أنا برضو، يعني أنا بحب إن أنا كده هو يعني ما بحبش اجيب اقل صوره. فبعمل كبيرة الحجم كده هو مثلا، وبختار مثلا الصوره جودتها هي اصلا حلوه. تمام. بس بعد كده مثلا ابتدي ان انا اختار صوره حلوه. مثلا الصوره دي مثلا عجبتني، مثلا يعني هاخدها فاعمل لها سيف عندي كده اهو. واروح بعد كده على ارينا، وابتدي ان انا اضيف الصوره بتاعتي اللي هي دي اللي انا حملتها. بعد كده اضيف البرومت بتاعي اهو، واستنى شويه ونشوف النتيجة. طبعا في صور لعيبة الكورة أحيانا بتعمل زوم شوية على صورة شكل لاعب الكورة.
ودوت اللي بيعجبني في البرومت دوت. طبعا عشان الصورة جودتها شبه عالية، فطلع لي نتيجة مشابهة شوية للي فوق. هي النتيجة مشابهة شوية، بس هي على فكرة الجودة دي أعلى في سن. طب احنا عندنا برضو نتيجة تانية أو صورة تانية نختارها، مثلا تكون مش واضحة وتبقى قريبة سنة، يعني لأ، لا مش دي. مثلا نختار أي صورة تانية، أي صورة تانية، يعني مش حوار يعني. كل صور يا لمين حلو. مثلا نختار الصورة دي بس يعني عجب الصورة. كل ده بجرب معاكم يعني الدنيا واصلة لإيه، يعني في البرومت دوت بس. بس هو كده طلع لي النتيجة. هي الفكرة ان الصورة جودتها اصلا عالية، فعشان الصورة جودتها عالية فبالتالي الوضوح بتاع الصورة يعني ما زاد بشكل قليل جدا. بص بقى هنا، شايف مثلا الشعر اهو، شايف الخصلة داخلة في الخصلة. هنيجي بقى نشوف النتيجة. شايف الجودة عالت ازاي تاني؟ بص في سنة بكسلة. لما نيجي كده نشوف النتيجة، لا البكسلة راحت. تاني حاجة برضو انا بقولها لك، انك بتروح تعمل اللي هو الشاربن. سيبك من الشاربن بالطريقة ديت اهو، اهو كاميرا رو فلتر، وتزود سنة سنة بس كده بسيطة، يعني مثلا نكبر كده سنة، زود سنة في الشاربن، بقى تزود سنة برضو في النويز ريدكشن. بس كده قبل كده بعد. بس يكون دوت فيديو بسيط النهارده. ان شاء الله في الفيديوهات اللي جايه هعلمك ازاي تعمل ريتاتش على الصبر. كان معاكم محمد قيم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.